ها. والله على ما تدفعني. يلا هسه ادفعك. انت بس عدلها. لا يطلع لنا واحد من الشارع بلوه. عندي فقرة واقفة، شو اسوي لها؟ والله ها؟ راحت. ماكو راحة بالدنيا. هاي الراحة. سلام. شنو هاي، حادث؟ هاي دراجة. ليش ما لابس خوذة لعد؟ كنت عاجز عنده خوذة خاله بالمحل. طلعت بالدورة ورجعت اشتري اركيدة. تقاطع مال قرويش. امشي بيه واحد بالسيارة تروح دور داس brake. اي هاي عادي، هاي هواي تحصل، هواي يصير. شنو داس brake؟ هو يمشي. ما تلحق انت ترى تايرين مو اربعة. انت ما تلحق تلزم brake بسرعة. الحمد لله والشكر. مرض حتى مرض. اقول لك انا اصور اطلعك لي ولا؟ كيف حبيبي الله وياك.